بقوة برشلونة، هذا العرض بقوة برشلونة. والكنزة ب15. كنزة القطن ب15. بتشاركي لي هذا الفيديو بتاخدي كنزة القطن من 4 ل 12 ب15. هي 4 سنين وهي 12 سنة، الالوان كلها قطن، قطن ضد الحساسية. هذا لون وهذا لون وهذا لون وهذا لون، هذا لون، هي كلها الوان من 4 ل 12. واللاكوست الولادي كمان كلها الوان. 15000، 15000 بقوة التفاح، 15000. وهذا لون. كمل فيديو. طقم ولادي كمان من 6 سنين ل 12 سنة، قطن مع جينز، بنتكور جينز، تخيل 90000. هذا لون، هذا لون، وهذا لون، وهذا لون، الكنزة full ليجرا تبعه، وهذا لون. 90000. طقم بناتي كمان شغلة بتعقد، شغلة فوقانية. شوفي هذا القطعة كمان من 6 ل 12 سنة. يا ويلي يا ويلي يا ويلي، شوفي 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 على القطعة كمان ب90000. هذا لون وهذا لون وهذا لون. لون محير قطن تركي للعيد بناتي، في منه هذا الفوشي مكفول طبعا، وفي منه الزهر. هذا السعر 50000، السعر 50000، جياب وما جياب وقصة وحكاية. الولادي السعر 40000. بيجاما digital من 4 ل 12، هي بيجاما قطعة بتاخذ لها. البنطلون فيني بيعه ب50 لحاله، هي كلياتها ب40000. بيجاما مثلها سادة بألوانها الحلوة، شايفين، ب35000 من 4 ل 12. زي ولادي قطن مكفولة هودي مطبعة وش وقفا، هذا الحكي ب50000. كنزة محير هودي بناتي مطبعة وش وقفا، قطعة ثقيلة مكفولة طبعا، الألوان بتجنن، هذا الحكي ب55000. هذا الحكي بدكم تشاركوا الفيديو. شايفين شو تطبيقتها محتاها، هي نافعة حرارية يعني ما بصير لها شيء، ب55000. بدك تشاركي الفيديو ترجيني لقطة شاشة تاخذي بهذا السعر. أما الأسعار اللي شفتيها ما شاركتي الفيديو ما رجيتيني لقطة شاشة أزود ب5000.